مرحبا، أنا فداء من سوريا. عم شارككم هذا الفيديو من موسكو، طبعاً من روسيا الصديقة. رح نبلش معنا 3 وجبات اليوم. رح نبلش أول وجبة اللي هي التبولي. طبعاً التبولي معروفة إنها وجبة سورية والكل بسوريا بيحبوها بكل المحافظات السورية. بنبلش بالخطوة الأولى واللي هي أول شيء لازم ننقع البرغل بالمي الساخنة. ننقع البرغل بشوية مي ساخنة طبعاً وبنتركهم لحتى يتنقعوا منيح. الخطوة الثانية نجيب الليموني، نعصر الليموني فوق البرغل. بعدين الخطوة اللي بعدها بلش بالبصل، البصل اليابس والبصل الأخضر طبعاً وبنحطها فوق البرغل والليمون. ناخد بصلتين، طبعاً البصل هو بيعطيها نكهة غير شكل للتبولة. وبعدين نشيل البصل نحطه هون. طبعاً زيت الزيتون على حسب الرغبة، ناس بتحب كتير ناس بتحب قليل. هاي زيت الزيتون والليمون على حسب الرغبة. هلا بناخد النعناع. طبعا هاي الأكلة كتير محبوبة بسوريا وتعتبر يعني من الوجبات اليومية. السوريين كتير بيحبوها لأنها أول شيء خضار مغذية مفيدة وفيها جميع الفيتامينات. طبعا هاي الأكلة أنا تعلمتها من أمي الله يخلي لي إياها ويطول بعمرها، وطبعا هاي عادة سورية موجودة عند الجميع. طبعا بنحاول قدر الإمكان يكون النعناع ناعم. بصل البندورة طبعا ولازم نفرم البندورة كمان قدر الإمكان تكون ناعمة. طبعا أنا جيت من سوريا بسبب الحرب اللي صارت بسوريا. روسيا طبعا هي الدولة الصديقة والشقيقة لسوريا، فلذلك اجيت لأنها كمان فيها أمن وأمان، فلذلك اجيت على روسيا. أصعب شيء بحياتي هون كان بالأول هو إني لا عمل، يعني بالأول ما لقينا عمل أبداً، بس بعدين هلا الحمد لله لقيت عمل أنا والأولاد والأمور صارت كلها تمام. هاي أصعب شيء هي إنه الواحد يلاقي عمل. عندنا بسوريا أكتر شيء بيحبوا يعملوا التبولي وقت اللي بيطلعوا رحلات سيرانات على الأماكن الطبيعية، مثلاً على البحر، ممكن على الغابة. في عنا منطقة بسوريا اسمها مشتى الحلو، طبعاً هاي مشهورة جداً بجمال طبيعتها. فيها نهر، الناس هنيك بتروح لهنيك مشان بتشوي مشاوي، يعني اللي هو اللحمة المشوية وما شابه، لحمة مثلاً فراريج، بيشوا المشاوي بيعملوا جنب التبولي. الأكل هنيك هي كتير طيبة بالطبيعة. وفي عنا أكلة تانية بسوريا كمان هي الفتوش. طبعاً الفتوش كتير الناس بتحبوه مثل التبولي، كمان ممكن يعملوه بالرحلات بالسيرانات بكل الأماكن اللي ممكن يروحوا عليها. هلا بنجي على آخر خطوة واللي هي البقدونس. طبعاً هدول بنخلطهم مشان ياخدوا طعمة الحامض والزيت. وهيك تقريباً صار جاهز معنا صح التبولي، ضل عنا بس الملح. هلا الفرق بين الطبخ الروسي والطبخ السوري، طبعا الطبخ السوري المطبخ السوري مطبخ كتير كبير وفي أنواع متعددة، يعني الأكلة ممكن نعملها بطريقتين أو ب3 أو ب4. يعني على مستوى الشوربة مثلا ممكن تلاقي 10 أنواع من الشوربة. المطبخ السوري واسع كتير، أما المطبخ الروسي فبتحس إنه الطبخات شوي قليلة ومحدودة، يعني مانا كتيرة. بالنسبة للبضاعة أو الأغراض اللي بدي لاقيها اللي هي سورية، فهذا الموضوع كتير سهل. طبعاً متواجدة هون بالفوت سيتي، اللي بده يروح يجيب من هنيك كل البضاعة السورية موجودة، ممكن نلاقي أي شيء بدنا إياه. وهلا رح ننتقل للأكلة الثانية معكم. رح نعمل اليوم معكرونة بالبشاميل. طبعاً هاي المعكرونة كتير من الناس بتحبها بدون لحمة، ونحن رح نعملها اليوم مع لحمة. بس طبعاً اللي بيحبها بدون لحمة ممكن يعملها بدون لحمة، ممكن مع لحمة، ممكن لحمة عجل، ممكن لحمة فروج على هوا، كل شخص هو ما بيحبه، ممكن بدون لحمة. لبين ما تغلي المعكرونة طبعاً ونصفيها ونغسلها بمي باردة، بنبلش بالخطوة الثانية اللي هي اللحمة. طبعاً هي جاهزة مع البصل، ممكن في ناس بتحط لها الفليفلة، يعني هذا موضوع اختياري، بس نحن هون عملنا اللحمة مع البصل. طبعاً بنحط لها شوية بهارات، ممكن فلفل أحمر، فلفل أسود شوي. والبهارات طبعاً دائماً اختيارية، كل إنسان على هوا ما بيرتاح لنوع البهارات. طبعاً المعكرونة ممكن تنعمل بطرائق كتير، مثلاً المعكرونة ممكن نعملها بالبندورة بصوص البندورة مع لحمة أو بدون لحمة، طبعاً هذا الشيء اختياري مثل ما بيحب الواحد. المعكرونة كمان ممكن نعملها بلبن، اللبن مع الثوم مع شوية نعناع، كمان بتطلع طعمتها غير شكل.
طبعاً الأعياد هون رأس السنة بروسيا كتير حلو، خاصة بموسكو بالساحة الحمراء بيكون الاحتفال كتير حلو، حتى بالشوارع العادية يعني بأي مكان بتمشي فيه بموسكو بالأعياد بالمناسبات برأس السنة بتكون الاحتفالات كتير حلوة. طبعاً الشعب بيعرف ينبسط بيعطي كل شي حقه، والناس هون كتير طيبين ومتعاونين، الحمد لله ما صادفنا أي مشاكل مع الناس، دائماً يعني متعاونين وبيساعدونا بأي شيء بنطلبه منه. هلا بننتقل لمرحلة تحضير البشاميل. الخطوة الأولى هي طبعاً بدنا شوية زبدة، معلقة أو معلقتين زبدة مو أكثر من هيك. طبعاً بناخد شوية الزبدة اللي هي معلقتين تقريباً أو 3 معالق زبدة، بنحميهم شوي على النار، بنحط شوية طحين، بنحرك الطحين طبعاً بشكل مستمر لحتى تاخد كل الزبدة الموجودة هون. طبعاً بنضل نضيف الحليب لحتى يصير المسحوق معنا متجانس كلياته مثل بعضه. طبعاً نحن عم نحرك، في عنا طبعاً هذا البهارات هي مخصوص للمعكرونة بالبشاميل، نضيفها شوي ونستمر بالتحريك لحتى يغلي الحليب. طبعاً شايفين كيف صار معنا المسحوق متجانس مثل ما هو. طبعاً الأكلات أنا حبيت فيها السيزر والبورش كتير طيبين ومميزين طبعاً. أما بالنسبة للشغلات اللي حبيتها بموسكو فهي الطبيعة اللي فيها، جمال الطبيعة ما طبيعي يعني جمال الطبيعة ما طبيعي. بالصيف طبيعتها رائعة جداً، وبالشتاء حتى بالثلج بتحس حالك عم تتفرج على لوحة فنية، ما كأنه عم تتفرج على مدينة عادية أو شيء. طبعاً موسكو كتير حلوة بالصيف وبالشتاء، عبارة عن لوحة فنية مرسومة رسم. أول شيء بنحط طبقة معكرونة مع شوية بشاميل، نحاول نخلطهم مع بعض. بعد ما بنحس إنه المعكرونة كلها تشربت بمسحوق البشاميل نبلش بالخطوة الثانية. طبعاً بنجيب اللحمة بنحطها هيك، بنفرشها على كامل المعكرونة، شوية بشاميل مش كتير، شوية جبنة موزاريلا. طبعاً بنحط طبقة المعكرونة اللي ضلت آخر شيء، والبشاميل اللي ضل أكيد كلياته. آخر خطوة طبعاً اللي هي الجبنة الموزاريلا، نفرج وجه الصينية كله بالموزاريلا، هي أصلاً اللي بيعطيها الطيبة تبعيت البشاميل والموزاريلا. طبعاً بعد ما حطيناها بالفرن بنتركها 10 دقايق وبعدين بنفرجيكم كيف بتكون طلعت. طبعاً أكتر شيء بفتقد له بسوريا هن أهلي، أمي وأبي الله يخلي لي إياهم ويطول بعمرهم. طبعاً هي أكتر شيء بفتقد عليه بسوريا. طبعاً والحنين للوطن هذا لابد منه، بس أكتر شيء هو أمي وأبي الله يخلي لي إياهم. هلا بعد ما عملنا التبولة وعملنا المعكرونة بالبشاميل، طبعاً ضل ناقص السوب. والسوب أنواع كتير، طبعاً الشوربات كتير عنا أنواع متعددة، بس نحن اليوم نحن نعمل الشوربة الشهيرة بسوريا. طبعاً بتبلش من فصل الشتاء، من أول فصل الشتاء لآخر فصل الشتاء الشوربة، وكل ست بسوريا لازم كل يوم تعمل الشوربة. ناخد شوية عديس، طبعاً معروف شو هو العديس، مع شوية رز. طبعاً الرز مشان يخليها تمسك أكيد لازم نغسلهم بالمي. طبعاً بعد ما غسلنا العديس بتكون عندنا المي، والمي لازم تكون ساخنة وموصلة لدرجة الغليان. بننزل العديس فيها شوي. طبعاً هلا ببلش تطلع رغوة على الوجه، بنشيلها. طبعاً نحن رح نفرم معاها بصلة، البصلة بتعطيها نكهة غير شكل. في ناس بعد ما بتستوي الشوربة ممكن تحمص البصلة بالزيت وتحطها عليها، في ناس بتحطها معاها، يعني هي على حسب الرغبة. ما في بيت بتفوت عليه إلا لازم يكون في طنجرة الشوربة. طبعاً هي إسا بدها مثلاً نحط لها شوية بهارات والزبدة والملح، بس مو هلا لازم نغطيها ونتركها لحتى تستوي تماماً. بعد ما صارت الشوربة جاهزة عنا طبعاً بنتركها تغلي لحوالي الساعة للساعة ونص تقريباً. بنضيف لها الملح والزبدة والبهارات على هوا ما بتحبوا أنتم، ممكن تحطوا لها ملح الليمون، ممكن ليمون طبيعي. طبعاً كل شخص هو الرغبة تبعيته، يعني هذا بترجع على حسب الرغبة. وهيك بيكون جاهز اليوم عنا الشوربة. طبعاً هي جهزنا اليوم 3 وجبات اللي هي الشوربة والمعكرونة والتبولة، أكيد برياتنا في أبيتيتا في السيم.